بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. أهلا بكم غالياتي، نتمنى تكونوا كامل بخير وتكونوا في صحة جيدة وفي أحسن الأحوال إن شاء الله تعالى. توحشتكم يا البنات بزاف بزاف كما نتوما توحشتوني وسقسيتوا عليا، ربي يحفظكم إن شاء الله. واليوم راني ما جيتكمش بيديا فارغين، جبت لكم كريوش ببقايا عجينة البقلاوة. شتو هذيك العجينة اللي تبقى لنا من البقلاوة واغلبيتكم ترميوها على بالي. اليوم جبت لكم بها قريوش كيما راكم تشوفوا، مقرمش ومورق وبنين وخفيف ما شاء الله. شوفوا هاني قدام عينيكم نقسم فيه، يجي تحفه بريزونطابل وما شاء الله. كملوا برك معايا الفيديو للاخير بلا ما تنساو الصلاه والسلام على خير الانام محمد صلى الله عليه وسلم، ان صلاتكم تبلغه. وبلا ما تنساو ديروا لنا جيم لا فيديو وخليوا لنا علم الجزائر في لي كومونتير. هاي نبداو بسم الله. شوفوا هاي لكم عجينه البقلاوه تاعي. كي خلصت البقلاوه نتاعي لميت هذيك العجينه في بعضها، درتها في ساشي وحطيتها في الفريجيدير كيما على بالي كامل الجزائريين يديروها ويحطوها في الفريجيدير. دوك نوضو نديروها ومن بعد ما نديروها ما والو نوليو نرميوها. هيا جبتها الغدوه من ذاك، حليتها كيما راكم تشوفوا. شوفوا كيف تلقاوها على بالكم محلوله بنشه وهذاك يتنشف. هنا واش ضفت لها على راس المغرفه ربع مغرفه صغيره تاع خميره الحلويات ومغرفه صغيره تاع خل، ونبدا نزيد في المزهر غير بشويه باش نحل هذيك العجينه ونطريها بيسكاكم تلقاوها شويه قلت لكم شايحه. هنا نضيف لها المزهر غير بشوي ونعجنها كيما راكم تشوفوا. اعجنوها نورمال بيسك رايحين نخليوها تستراح. دوك تولي للقوام يعني تولي العجينه قوامها مليح حتى انت تحصلوا على عجينه تكون لكم مطريه. شوفوا لهنا بعد ما ضفت لها بشويه المزهر ولات لي عجينه طريه. نخليها نديرها في ساشي ونخليها تروبوزي حوالي واحد نص ساعه حتى لساعه. انا ما خليتهاش بزاف صراحه كي عدت نصور معاكم. ليه يعني حليتها بعد ما ارتاحت لي شويه، حليتها لهنا. شوفوا كيف راكم تلقاوها يعني شغل ماهيش ملساء مي نورمال عادي. دوك نورقوها ونزيدو نعاودو نخليوها تستراح، راح تولي لنا عجينه عاديه كيما عجينه القريوش اللي مالفين نخدمو بها. حليتها كيما راكم تشوفوا على شكل مستطيل. عاونوا هكذا ربحكم بنشه باش تتحل معاكم فاسيلمون. انني ما خليتهاش طرحت يعني العجينه ميم با واحد 5 دقائق 10 دقائق وجيت خدمت بها، جيت حليتها بها ما عطاتنيش الطوع بزاف. ثم خليوها تستراح. لهنا بعد ما حليتها مستطيل ندير لها النشا ونديروا لهنا التوريق كما متعودين في الوصفات تاع القريوش اللي مالفين تشوفوهم معايا. هكذا نديروا التوريق تاعنا، نطبقوا جهه منا وجهه منا ومن بعد نزيدوا ثاني نشا ومن بعد نلاقيوها مع بعضها. نعاودو نحلو العجينه تاعنا كيما راكم تشوفوا فيها. عاودوا حلوها شويه، من الاحسن تحلوها بالطول تجيكم سهله. حاطيوها كيما قلت لكم هكذا الطول. نزيدو نورقوها للمره الثانيه، نديرو نشا ونطبقوا جهه منا وجهه منا ومن بعد نلاقيوهم مع بعضهم كيما راكم تشوفوا. ميم كي تطبقوا لهنا ديروا نشا يا البنات ما تنساوش. ونلاقيوهم مع بعضهم. نديرها في ساشي ونخليها تروبوزي على الاقل نص ساعه. كي ديروا لها التوريق تاعها خليوها حوالي نص ساعه ولا ساعه، ولا عندك الوقت خليها اكثر باه من بعد كي تحليها تجيك سهله. لهنا بعد ما خليتها روبوزيت العجينه تاعي نجي لهنا حلوها رقيقه. شوفوا اللي تحب تقسم العجينه لهنا اللي شافتها كبيره تقسمها على 2، اقسميها بالموس برك وحلي العجينه تاعك عادي. انني حليتها ومن بعد قسمتها داك جاتني كبيره. كي تحلوها رقيقه راهي تكبر. هنا حليتها شوفوا لهنا يتمدد الطوع كي تعود مستراحه. نحلو العجينه تاعنا رقيقه مره يعني حتى يعود يبان لكم سطح العمل تاعكم من تحت العجينه. دوك تشوفوا سمك العجينه تاعي رقيق. شوفوا لهنا اهو يبان سطح العمل من تحت.
اللي عندها الآلة تقدر يعني دير الآلة تحلها بالآلة عادي. لهنا جبت الطابع هذا، القطر تاعو نورمالمون 6.5 سنتيمتر ولا 7 والله ما شفيت. المهم نتوما تحبوا تكبروا ولا تصغروا نتوما احرار، ما تفوتوش 7.5 8، ما ديروش قل من 6. هاني عطيتكم يعني بالتفصيل. هنا نديروا دوائر كيما راكم تشوفوا، نقطعوا هكذا دوائر او يخرج لكم يعني. هذه الكونتيتي لي تاع العجينه البقلاوه اللي كانت عندي خرجت لي وقيله 27 حبه، خير من يعني نرميوها. لهنا نديروا 3 فوق بعضهم، كل 3 دوائر مع بعضها، ثم كل 3 دوائر دير لنا حبه، نوجدوهم هكذا فوق بعضهم، نحطوهم هكذا بجيه، كل 3 دوائر مع بعضهم. ساهل مهل هذا القريوش، يعني ميمو ديروا تحبوا ديروا عجينه القريوش اللي ملفه نخدمها معاكم وديروها بهذا الشكل ثاني تجيكم هايله. شوفوا لهنا واش درت، جبت فنجان فيه شويه تاع الماء، ندير في الوسط شويه تاع الماء، نحط كريه ثانيه ونزيد نحط الكريه الثالثه، وشوفوا كيفاه ضغطت عليها بصبعي في الوسط. هنا رايحين نحلوها شويه بالموس باه من بعد في القليان طيب لكم مليح ويدخل لها الزيت كيما نقولوا حنا باش طيب وتتورق لكم من الداخل. شوفوا الطريقه كيفاش درتها، نديروا شغل عمليه زائد. دوك تشوفوا معايا واحده اخرى وتفهموا اكثر. ومن بعد نقلبها من اللور، شوفوا كيفاش درت لها، حكمت لي كيردون، قسمت الوحده على 2 باش ما يجيوش طوال بزاف، ونحكم هذوك الطيات اللي كنا درناهم باه من بعد في القليان ما يتحلوش وتجيكم الشكل هذاك اللي كنتوا تشوفوا فيه في الاول. شوفوا هكذا ما تبان لكمش مليح حتى تتقلع باش تبان. نزيد معاكم حبات اخرين باش تفهموا عليا اكثر. شوفوا نديروا في الوسط شويه تاع الماء، نحط الكريه الثانيه، نزيد شويه تاع الماء في الوسط ونحط الكريه الثالثه، نقسم هكذا نحلها، قلت لكم نقسم عفوا نديروا ثقب في الوسط. شوفوا كيفاش نشكلوها، شكلها ساهل مهل، ونحكموا هذوك الطيات تجيكم شغل علامه زائد كيما راكم تشوفوا شغل علامه زائد. نحكموا هذوك الطيات، نديروا الكيردون، نحكموهم بالكيردون باه في القليان ما يتحلوناش. شوفوا نحطوهم هكذا، نغطيوهم بساشي حتى نكملوا كامل الكميه وندوروا للقليان. هاني زدت معاكم، سهله يعني ما فيهاش صعوبه ولا ليه يعني تخلصوا وتكملوا عليكم. لهنا في القليان نديروا الزيت على نار متوسطه، ما تكونش قويه ما تكونش قليله مره. اذا كانت قويه راحين يزربوا يحمروا ويقعدوا خضر من الداخل، واذا كانت قليله بزاف راحين يشربوا لكم الزيت. ديروها متوسطه ونلوحوا الحبات تاعنا على الوجه تاعهم كيما راكم تشوفوا، ومن بعد راحين نقلبوهم. شوفوا كيفاش يجيو يتورقوا ويجيو هايلين، يعني يجيو ما شاء الله ما الشكل باهي. كي يتزينوا يوليو خير. خليوهم يطيبوا وضمنوا باللي طابوا لكم من الداخل. على بها قلت لكم ديروا النار متوسطه ما تقويولهاش، خليوهم يطيبوا في غرضهم، يديو هذاك اللون الذهبي يجيوكم تحفه. نكمل كامل الحبات اللي عندي نقليهم بهذه الطريقه، يعني ساهل في خدمته، ساهل في القليان تاعو، يعني مش راح يجيكم صعيب ولا بالاخص اللي تحب هكذا حاجه سهله وليه تنحي عليها. هذه من الوصفات السهله. هاي ليكم نقلبوهم. وعلى بالي بزاف منكم اللي عجينه البقلاوه يحطوها يعني هكذا في الثلاجه ويخليوها، ومن بعد دوك نشوفوا كيفاه نديروا معاها، ومن بعد تقعد 2 3 ونوليو نرميوها. هذه انا واحده منكم كنت ندير هكذا الصراحه باش ما نكذبوش على بعضنا. ذكا عدت نديرها قريوش، توجور عدت كي تقعد لي عجينه البقلاوه نديرها قريوش، سواء بهذه الطريقه ولا نديرها بشكل واحد اخر، يعني المهم نديرها قريوش، توجور نديرها قريوش. لهنا بعد ما قليتهم كامل وخليتهم فوق هذا البابي يستقطروا، لهنا شوفوا كيفاش يجيو الحبات تاعنا. نحيو لهم هذوك الاعواد اللي كنا حكمنا بهم، هذوك الطيات، وتكون الحبه تاعنا واجده باش نعسلوهم في عسل، ما نضيفوا له حتى اضافه، ندفيوه برك. انا لهنا مخليتهم بردوا
ثم خليتهم حتى الغدوه صباح. كنت درتهم في الليل، العجينه هذه كنت خدمتها في الليل صباح باش عسلتهم. ثم خليتهم قطروا مليح مليح، والصباح نحيت لهم هذوك الاعواد. سخنت العسل تاعي ماشي حتى يغلي، دفيوه يعني مليح، وغسلوا به القريوش نتاعكم. شوفوا كيتعسل كيفاش يولي باهي خير وخير. ومع التزيين طبعا راح يزيد في البهاء اكثر واكثر. وشوفوا القريوش تاعنا في شكله النهائي. زينوا كيما تحبوا. انا بحكم التصوير وبحكم اليوتيوب زينته بشويه تاع بيستاش مرحي من الفوق، وحبه تاع لوز درتها في الوسط باش تجي شكل باهي ويكون جمالي اكثر واكثر. نتمنى ان شاء الله تكونوا كملتوا معايا الفيديو. شوفوا نقسم معاكم حبه كيفاش يجي مورق ومقرمش ما شاء الله. شوفوا التوريق كيفاش يجي، وكانه عجينه خدمناها عجينه قريوش، وهي غير ببقايا عجينه البقلاوه. وقسمت معكم حتى بالموس، قسمت حبه بيدي وحبه قسمتها لكم بالموس. شوفوا كيفاش يجي هايل، تحفه تحفه. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه تاع اليوم، ونقول لكم شكرا بزاف بزاف على التعليقات الايجابيه تاعكم في الفيديوهات السابقه تاع القريوش. ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يعطيكم ما تتمناو. وما بقى لي في الاخير غير نقول لكم الى اللقاء في وصفات قادمه ان شاء الله تعالى.